السلام عليكم. أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 86 والصفحة 87 من كتاب لوازيس ديمو المستوى الثالث ابتدائي. شنو عندنا اليوم؟ عندنا اكتيفيتي دو ليكتور، يعني أنشطة القراءة. السؤال الأول: كومبيان دو طون باس تو دوفون لا تيليفزيون؟ شحال ديال الوقت كدوز قدام التلفازة؟ إذا كنتي كطور راه المسألة خايبة بزاف وغير صحية. نشوفوا الأسئلة ديال جو دي سكو جو فوا ديال لوبسيرفاسيون. شنو كتلاحظوا بأن هاد الولد هذا هو قدام التلفازة وقريب ليها بزاف وهي مضرة لعينيه. هنا هو شاد الطابليت عاود، وهنا هو كيلعب في الجردة. إذا الحاجة اللي صحية في هادشي كامل هو أنه كيلعب في الجردة. نشوفوا الأسئلة ديال جو دي سكو جو فوا. السؤال الأول يقول: Où se trouve le garçon sur la première image؟ فين كيتواجد الطفل في الصورة الأولى؟ أين يتواجد الطفل؟ واش في الدار، واش في الزنقة، واش في المدرسة؟ شنو كيبان لكم الطفل هنا؟ راه في الدار، لأن هاد التلفازة، هاد الطويبلة، هاد الفوتوي وجالس كيتفرج، إذا راه في الدار. L'enfant se trouve à la maison. الطفل يوجد في المنزل. Dans le salon، راه في الصالون كيتفرج في التلفازة. السؤال الثاني يقول: كومون لو سيتو؟ باش عرفتي انت في الدار؟ شكون اللي قال لك راه داك الطفل كاين في الدار؟ باش عرفنا؟ لان كتلاحظ هو الفوتوي، التلفازه، هاد الطويبله حاط الماكل اللي قدامه، الحلوى كياكلها، اذا راه في الدار. ان هاد الحاله باينه انه في الدار، ماشي في شي بلاصه اخرى، ماشي في قهوه او في مدرسه او في سينما او اذا راه كيبان انه في الدار. الجواب هو لونفون regarde la télévision. باش عرفناه: je vois l'enfant assis sur un canapé، باين بان جالس فوق الكنابي، en face de la télévision، مقابل مع التلفازة، en face de la télévision. ثم عندنا قال لك que tient، شنو شاد الولد، que tient le garçon dans sa main dans la deuxième image؟ شنو شاد الولد في يديه في الصورة الثانية؟ إذا نشوفوا الصورة الثانية باش نعرفوه شنو هاز في يديه. شوفوا الصورة الثانية، شنو كيبان لكم أنه شاد في يديه في هاد الصورة هادي؟ شاد طابليت، يعني ديك اللوحة الإلكترونية كيلعب بها. نقولوا دون لا دوزيام ايماج لو غارسون تيان اون تابليت دون لا مان. في الصورة الثانية الولد شاد واحد الطابليت، لوحة إلكترونية في يديه، إذا كيلعب بديك الطابليت ديالو. ثم عندنا السؤال الأخير في هاد جو دي سكو جو فوا: Où est l'enfant dans la dernière image؟ شنو فين كاين؟ où est يعني المكان اللي كيتواجد فيه الطفل في الصورة الأخيرة، la dernière image. و que fait-il؟ وشنو كيدير الولد في ديك الصورة الأخيرة؟ إذا شنو كتلاحظوا في هاد الصورة الأخيرة؟ الولد كيلعب في الجردة، كيدير الرياضة في الجردة. إذا شنو نقولوا؟ l'enfant est dans un jardin. هو dans le jardin de la maison، راه في الجردة ديال الدار. il joue، شنو كيدير؟ كيلعب، il joue. ندوزو دابا للتكست نقراوه وعاد نشرحو. شوفو لو تكست، العنوان ديال النص. العنوان ديال النص هو هذا، حنا في النص الثالث: انتردي، ممنوع، او موان دو 9 على الاطفال اللي عندهم اقل من 9 سنين، ممنوع عليهم ياخذوا ديك الحاجه. شنو هي هاد الحاجه؟ غنتعرفوا عليها في النص. Je t'interdis de rester toute la journée devant la télévision. قالت له كنمنعك، interdiction، كنمنعك انك تجلس de rester، تبقى toute la journée، النهار كامل، devant la télévision، امام التلفزه. الحسان tu vas avoir mal aux yeux، الحسان غادي يضروك، tu vas avoir mal، غادي يضروك عينيك، tu vas avoir mal aux yeux. il faut l'éteindre maintenant، خصك دابا تطفيه، يعني التلفازة دابا طفيها، il faut l'éteindre maintenant. شنو قال لها هو الحسن؟ قال لها impossible maman، مستحيل ماما. je regarde mes dessins animés préférés، أنا كنتفرج، je regarde كنشوف وشاهد mes dessins animés، يعني الرسوم المتحركة ديالي، préférés يعني المفضلة، يعني دوك اللي كيعجبوني ومتبعهم هما اللي كيدوزو دابا. شنو غتقول له ماما؟ قالت له tu ne dois pas rester trop longtemps devant un écran. tu ne dois pas rester، ما خصكش تبقى trop longtemps، يعني الوقت طويل، trop longtemps devant، أمام
un écran قدام واحد الشاشة va plutôt jouer dans le jardin من الأفضل تمشي تلعب في الحديقة ça va te faire beaucoup de bien هاد الشيء غادي تحس بأنه مزيان ليك يعني غادي يفيدك أكثر va te faire beaucoup de bien يعني غادي يفيدك أكثر Tu sais très bien que le parfum des plantes me donne des allergies. قال لها انت كتعرفي جيدا tu sais très bien que le parfum بأن هذاك الرائحة ديال النباتات يعني ذاك الربيع النباتات الريحة ديالهم me donne des allergies كدير ليه الحساسية وغير خصو يتهرب ما خصوش يمشي للجردة قالت له il ne faut pas mentir متبقاش تكذب il ne faut pas mentir ما خصناش نكذبو الحسن c'est ton frère qui a des allergies pas toi خوك اللي عنده الحساسية ماشي انت ابو حاطي هذا هو خو اللي فيه الحساسية وكيقول له انا عندي الحساسية est-ce que tu me permets de jouer avec la tablette de mon frère maman قال لها est-ce que tu me permets واش كتسمحي لي اني نلعب de jouer avec la tablette اني نلعب بالطابلت de mon frère ديال خويا à maman قلت له non tu n'as pas le droit ما عندكش الحق non là tu n'as pas le droit ما عندكش الحق tu n'as pas encore 9 ans ما عندكش 9 سنين اذا دابا حنا عرفنا شنو اللي ممنوع عليه قبل 9 سنين هو انه يلعب بالطابلت واضح داكور قال لها واخا je sors jouer dans le jardin نخرج نلعب في الجردة واخا انا نخرج نلعب في الجردة واضح اذا ملي حيدت التلفازه بانت له في الطابلت هو ما خصوش غير يخرج هي قالت له لا ضروري تخرج تلعب في الجردة نعاودو النص interdit au moins de 9 ans هي لا طابلت je t'interdis de rester toute la journée devant la télévision l'Hassan tu vas avoir mal aux yeux il faut l'éteindre maintenant impossible maman je regarde mes dessins animés préférés Tu ne dois pas rester trop longtemps devant un écran. Va plutôt jouer dans le jardin, ça va te faire beaucoup de bien. Tu sais très bien que le parfum des plantes me donne des allergies. Tu ne dois pas rester trop longtemps devant un écran. Va plutôt jouer dans le jardin, ça va te faire beaucoup de bien. Tu sais très bien que le parfum des plantes me donne des allergies. Il ne faut pas mentir, l'Hassan. C'est ton frère qui a des allergies, pas toi. Est-ce que tu me permets de jouer avec la tablette de mon frère, maman? Non, tu n'as pas le droit. Tu n'as pas encore 9 ans. D'accord, je sors jouer dans le jardin. Je répète, نعاود نقراوها كلمة بكلمة. Interdit au moins de 9 ans. Je t'interdis de rester toute la journée devant la télévision. L'Ahsan, tu vas avoir mal aux yeux. Il faut l'éteindre maintenant. Impossible, maman. Je regarde mes dessins animés préférés. Tu ne dois pas rester trop longtemps devant un écran. Va plutôt jouer dans le jardin. Ça va te faire beaucoup de bien. Tu sais très bien que le parfum des plantes me donne des allergies. Il ne faut pas mentir, l'Ahsan. C'est ton frère qui a
des allergies, pas toi. Est-ce que tu me permets de jouer avec la tablette de mon frère, maman? Non, tu n'as pas le droit. Tu n'as pas encore 9 ans. 9 ans. D'accord. Je sors jouer dans le jardin. L'outil عندنا هنا هو l'interdiction. كيفاش نمنعو؟ Trouve dans le texte la phrase je t'interdis de rester. أنا أمنعك أنك تبقى. انظر لا ندوروا عليها. Je t'interdis de rester. راه كاينه في الاول كاع هي هذه je t'interdis de rester. أنا أمنعك أنك تبقى طبيعة الحال toute la journée devant la télévision نهار كامل قدام التلفازة. واضح دابا ندوزو الأسئلة ديال الفهم. J'écoute et je comprends. Qui sont les personnages qui parlent? Qui sont les personnages qui parlent? شكون هما الشخصيات اللي كيهضروا؟ Qui sont les personnages qui parlent? الشخصيات اللي كيهضروا هما les personnages qui parlent sont الحسن et sa maman. الشخصيات اللي كيهضروا في النص هما الحسن وماما. Que veut faire الحسن؟ الحسن شنو باغي يدير؟ باغي يتفرج في الرسوم ديالو. إذا الحسن شنو غادي يدير؟ شنو باغي يدير؟ الحسن veut regarder la télévision. ماما اللي كتلو طفي التلفازة هو راه باغي يتفرج في التلفازة حقاش كاينه الرسوم اللي كيعجبوه بادين في التلفازة. إذا الحسن veut regarder veut le verbe vouloir باغي يشوف يتفرج في التلفازة veut regarder la télévision. Qu'est-ce que sa maman lui conseille de faire? شنو كتنصحو ماما يدير؟ Qu'est-ce que sa maman شنو ماما كتنصحو lui conseille تنصحوه lui conseille de faire أنه يدير et pourquoi شنو قالت له يدير وعلاش. Sa maman lui conseille مو كتنصحو d'aller jouer dans le jardin كتنصحو باش يمشي يلعب داخل الحديقة dans le jardin. وعلاش كتنصحو انه يلعب في الحديقه؟ قالت له parce que cela va lui faire beaucoup du bien لان هذا غادي ينفعو بزاف يعني ينفعو صحيا ويعيش هوا نقي ويدير شويه د الرياضه. اذا قالت له بان احسن ليك تخرج تلعب في الجرد. Qu'est-ce qu'elle lui interdit de faire et pourquoi؟ اذا هي شنو قالت له؟ قالت له سير لعب في الجرده وهنا منعته انه يدير شي حاجه. شنو هي الحاجه اللي منعته وعلاش؟ منعته انه يدي الطابليت ديال خوه. وعلاش منعته انه يدي الطابليت ديال خوه؟ لان السن ديالو باقي ما وصلش ل9 سنين. اذا sa maman lui interdit de jouer avec la tablette. مو منعته انه يلعب بالطابليت باللوحه الالكترونيه parce que الحسن n'a pas encore 9 ans لان الحسن مازال ما عندوش 9 سنين. اذا فهمنا بان اللي عنده اقل من 9 سنين ما خصوش يلعب لا بالتليفون ولا بالطابليت. نمر الآن الأسئلة الموالية هي je comprends mieux le texte أفهم أكثر ولا أفهم بشكل أوضح النص. Pourquoi الحسن ne veut-il pas éteindre la télévision؟ علاش الحسن ما بغاش يطفي التلفازة؟ قلنا بأنه علاش ما بغاش يطفي التلفازة لأن الرسوم المتحركة المفضلة ديالو هي اللي كتدوز في التلفازة حاليا. علاش ما بغاش يطفيها؟ parce qu'il regarde لأنه يشاهد ses dessins animés préférés. الرسوم ديالو المتحركة المفضلة préférée المفضلة. Que préfère-t-il faire؟ شنو كيفضل أنه يدير؟ Que préfère-t-il faire؟ شنو باغي يدير الحسن؟ الحسن préfère jouer avec la tablette de son frère. لأن ملي حيدت له التلفازة وقالت له سير خرج تلعب في الجردة قال لها لا من الأحسن عطيني نلعب بالطابليت ديال خويا. هنا قالك relève dans le texte un conseil. جبدنا من النص نصيحة وفي بي جبدنا من النص اون انترديكسيون ولا شي منع شي حاجه ممنوع انك ديرها. النصيحه عندنا tu ne dois pas rester trop longtemps devant un écran. هذه نصيحه قلت له ما خاصكش تجلس بزاف قدام واحد قدام الشاشه. tu ne dois pas rester trop longtemps devant un écran. ثم النصيحه الثانيه va plutôt jouer dans le jardin. من الافضل انك تمشي تلعب في الحديقة. va plutôt jouer dans le jardin. من الأفضل أنك تلعب في الحديقة. نشوفوا الانترديكسيون يعني المنع.
المنع l'interdiction مثلا قالت له je t'interdis أمنعك de rester أنك تجلس toute la journée devant la télévision النهار كامل قدام التلفازة كنمنعك أنك ديرها وملي قالت له il ne faut pas mentir ما خصكش تكذب وملي قالت له non tu n'as pas le droit لا ما عندكش الحق ما عندكش الحق تاخذ طابلت ديال خوك لأنك باقي ما وصلتيش 9 سنين إذا هادو هما اللي بخضر هو ان كونساي نصيحات جوج نصائح درناو هنا والانترديكسيون انا عطيناكم 3 ديال لي زانترديكسيون اللي جاو في النص ندوزو دابا جو دون مون افي يعني نعطي الراي ديالي جو دون مون افي قالك اسكو الحسن ايت ان انفون اوبيسون واش الحسن هو ولد مطيع يعني كيسمع الهضره ديال والديه ولا معكس واش مطيع ولا معكس اي توا وانت واش انت مطيع ولا ماشي مطيع لوالديك يعني الا قالوا لك الحاجه واش كديرها ولا كتبقى تعكس معاهم اذا شنو نقولوا وي الحسن لاحظنا الحسن ايت ان انفون اوبيسون لاحظنا بان الحسن هو طفل مطيع يعني كيسمع الهضره il dit علاش باش عرفناه مطيع لانه ملي قال لهم داكور جو سور جوي دون لو جاردان ماشي شي واحد بقى يبكي ولا بقى يتركل ولا بدا يتغبن ولا هذيك لا قال لهم واخا انا نخرج نلعب في الجاردان وخرج واش انت ايضا مطيع نعم موا اوسي جو سوي ان غارسون اوبيسون حتى انا رانا ولد مطيع ولكن انت بنت تقول وي موا اوسي جو سوي اون في اوبيسون حتى انا فتاة مطيعة ولا بنت مطيعة كنسمع الهضرة د والديا جوبيي تقول بانني اطيع توجور دائما ا مي بارون ديما كنسمع الوالدية والاساتذة ديالي ا مي بروفيسور وحتى الاساتذة ديالي كنسمع لهم الهضرة اللي كيطلبوا مني واضح ندوزو للفقرة الموالية الفقرة الموالية شنو كتقول لك جو لي ا اوت فوا لو باساج اون كولور اللي في النص قالك نقرا بصوت مرتفع داك الفقرة اللي كاينة بالالوان في النص Tu ne dois pas rester trop longtemps devant un écran. Va plutôt jouer dans le jardin. Ça va te faire beaucoup de bien. عاودوها. Tu ne dois pas rester trop longtemps devant un écran. Va plutôt jouer dans le jardin. Ça va te faire beaucoup de bien. واضح نمر الآن للفقرة الموالية. شنو فيها الفقرة الموالية؟ فيها جاميليور وحسنوا من نطقي جاميليور ما برونونسياسيون النطق ديالي نحسنو ان هي واحد فان النهاية ما اليد ن قزم كلان بحال كلان دوي هو الغمزة كلان دوي دان هو الظبي الولد الغزال داك الصغير ديال الغزال بلان عامر فان جو بان الخبز بان هذه بان ايضا حتى هي اش كيتسمى واحد الشجر ديال الصنوبر بان الصنوبر بان هو يصبغ كيصبغ ولا كيرسم بان بانتور واضح نعاودوها ان فان ما نا كلان دان بلان فان بان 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 بارفان هو الريحة العطر انديان هندي انديان يعني من الهند لاندي اثنين تامبر الطابع البريدي شومان طريق دومان غدا لابان الأرنب بانتور الصباغة مالان هي فيه التحرميات مالان يعني ماكر مون كوبان اي موا صديقي وانا نجوون aux Indiens dans le jardin. Nous jouons aux Indiens يعني كنديرو بحال الهنود الحمر في الحديقة يعني كيديروا ديك الريشة وداك التاج وكيبداو يديروا دوك الأصوات ديال الهنود الحمر في الحديقة. دابا نشوفوا كوان دو بويزي يعني الركن ديال الشعر. شنو عندنا في هذا الركن الشعر؟ عندنا لا كونتين الأولى النشيد الأول مالان با مالان يعني ماكر ليس ماكر. jouer au requin انك تلعب لعبة القرش كي اتاك ان دوفان اللي كيهاجم هاد الدلفين انك دير بحال القرش اللي كيهاجم هاد الدلفين كون اون برون سون بان يعني ملي كنكونو كنستحمو سو ني با مالان هادشي ماشي ماكر او خبيث مي ولكن كون اون ا دو شاغان ملي كيكون فينا الحزن الي فوار ان كوبان خصنا نمشيو نشوفو شي صديق
pour rire jusqu'au matin باش نضحكوا حتى الصباح. Ça c'est malin. هذا مكر. هذه التطويره. التطويره ماشي انك تلعب اللعبه ديال الدوفان مع لو روكان مع الدوفان. خصنا من تكون مقلق سير عند صاحبك. هذا هو التطويره. ça car ça ira mieux demain لان غنكونوا مزيانين لا غد ليه. واضح؟ نعاودوها. malin pas malin. Jouer au requin qui attaque un dauphin quand on prend son bain. Ce n'est pas malin, mais quand on a du chagrin, aller voir un copain pour rire jusqu'au matin. Ça c'est malin, car ça ira mieux demain. واضح؟ كملنا هاد لا كونتين. ندوزو دابا لو بويم. بويم عندنا كارنافال سي دومان يعني المهرجان غدا. ان جونتي بوتي لابان يعني واحد الارنب صغير ظريف. في سا فاليز سو ماتان يعني كيجمع حوايجو كيديرهم في الباليزه هاد الصباح. car il va prendre le train حيت غيشد القطار pour aller chez Arlequin باش يمشي عند المهرج. المهرج هو كيبان لكم في الصورة. pour aller chez Arlequin يمشي عند المهرج. carnaval c'est demain لأن المهرجان كيكونوا فيه المهرجين كيكون فيه الألعاب. il va donc voir son copain غادي إذا يمشي يشوف son copain يعني صاحبو هاد Arlequin هاد المهرج. muni de son tambourin اللي عنده واحد الطبيلة ديالو واحد طبل كيطبل فيه طامبوران. ils vont danser c'est certain غادي نشطحوا هادشي اكيد. اذا نعاودو. carnaval c'est demain. un gentil petit lapin fait sa valise ce matin car il va prendre le train pour aller chez Arlequin. Carnaval c'est demain. Il va donc voir son copain muni de son tambourin. Ils vont danser c'est certain. وهكا كملنا صفحتين 86 و 87. إلى اللقاء.